qui veulent s'aimer. Et le cœur de la ville abattu sous mes pas. De Passy à Belleville, toi Paris, tu m'as pris dans tes bras. Bonjour les amis, comment ça va? صباح الخير يا أصدقائي، ازيكم؟ J'espère que tout va bien. أتمنى إنه كله ماشي تمام. Aujourd'hui nous avons la leçon 15. النهاردة عندنا درس رقم 15. Alors, comme vous voyez ici notre première page ou notre premier slide, زي ما انتوا شايفين أول سلايد بالنسبة لنا. Il n'y a plus de salutations. مبقاش فيه salutation. سلامات. Mais les prochains cours, à la place des salutations, nous aurons la ponctuation. الحصص اللي جاية بدل السلامات هيبقى عندنا البونكتواسيون. البونكتواسيون دي اللي هي لما بنيجي نكتب جملة بنحط نقطة، بنحط كوما أو فيرجول، بنحط 3 نقط كده، ده كل ده اسمه la ponctuation. Les signes de ponctuation، علامات البونكتواسيون. ما دي بنستعملها ليه؟ لو احنا جينا كتبنا اي تكست كده، كتبنا الكلمات ورا بعض بدون ما نحط اي نقطة ولا اي 3 نقط ولا اي حاجات كده. انا طبعا مش عارفة اشرحهم لكم بالعربي لاني مش عارفة اقولها لكم ازاي، انتوا هتشوفوهم دلوقتي، هقولهم لكم بالفرنسي. فلو انتوا ما حطيتوش اي حاجة من الحاجات دي الجملة مش هتبقى مفهومة، الكلام على بعضه مش هيبقى مفهوم. فنبص هنا كده بالفرنسي كاتبين ايه على موضوع البونكتواسيون. Les signes de ponctuation servent à séparer les phrases. يعني علامات البونكتواسيون دي احنا بنستعملها عشان نقدر نفصل الجمل. يعني بخلص جملة بحط بوان. غير الجمل les propositions. البروبوزيسيون اللي هي جمل صغيرة جوه جملة كبيرة. هشرح لكم ايه بروبوزيسيون دي قدام ان شاء الله، يعني قريبا هشرحها لكم عشان نبقى فاهمين. بتفصل كمان ايه les mots entre eux، الكلمات اللي بين بعض. ازاي؟ يعني مثلا لو انا هروح اشتري حاجات فبقول je vais aller acheter، مثلا عندي لستة du chocolat virgule des bonbons virgule اي حاجة بقى des sandwichs virgule وهكذا. فانا اما بيكون عندي كلمات ورا بعض بفصل بينهم بفيرجول. طب ايه كمان عندنا؟ طب احنا ليه بنعمل الكلام ده؟ pour obéir à un besoin de clarté. بنعمل كده عشان الجملة تبقى واضحة، احنا محتاجين توضيح في الجملة عشان نفهمها. ou pour marquer une nuance de la pensée، او لو انا عندي في مخي شوية افكار فبنسقها بالبونكتواسيون اللي بحطها في الجمل. ou une intonation، او لو انا مثلا عايزة ادي امر، عايزة ادي بسأل سؤال، فدي كلها انتوناسيون اللي هي التون بتاع الصوت. تمام؟ لازم ناخد بالنا انه في الفرنسي الصوت، الموسيقى اللي في الصوت مهم جدا جدا جدا، لاني انا لما بتكلم ممكن اقول نفس الجملة بس اللي بيسمعني يفهمها بمعنى مختلف. يعني مثلا اما اجي اسال حد اقول له اسكو tu as vu mon crayon، هل انت شفت القلم بتاعي؟ غير لو التون بتاعي هكذا اسكو où est mon crayon، فين القلم بتاعي؟ اسكو tu as vu mon crayon، شفت قلمي؟ انا قلت نفس الجملة لكن التون مختلف فبيدي impression مختلفة للشخص اللي قدامي. طبعا في الصفحة دي زي ما انتوا شايفين اللينك تحت
موجود عشان لو حبيتوا ترجعوا لأي حصة أو أي فيديو قبل كده، وعشان برضو الأشخاص الجداد اللي داخلين على الفيديو النهاردة يقدروا يعرفوا ازاي ياخدوا الحاجات اللي فاتتهم فين المكان بتاعها على اللينك اللي تحت ده. À présent, alors, après cette première page, nous allons continuer la formation du féminin. دلوقتي بعد ما خلصنا أول صفحة هنكمل اللي ابتدينا المرة اللي فاتت اللي هو تكوين المؤنث. لو خدتوا بالكم احنا كنا المرة اللي فاتت خلصنا 12 قاعدة، أنا هنا عشان ده تكملة فحط لكم الترقيم 13 14 وهكذا عشان ده تكملة الدرس اللي فات. طيب عندنا النهاردة القاعدة رقم 13 بتقول ايه؟ règle numéro 13 les féminins irréguliers. Le féminin change totalement. قاعدة رقم 13 بتقول ايه؟ المؤنث اللي هو غير مش يعني هو مش نورمال، يعني irrégulier، مش كالمعتاد. ففي الحتة دي المؤنث الكلمة بتتغير بالكامل. هنشوف هنا يعني أغلب الأمثلة الموجودة، في طبعا حاجات تانية بس طبعا منقدرش نكتبها كلها فكاتبين لكم جزء منها. أول حاجة اللي هما أكتر حاجة معروفين عندنا masculin المذكر roi، roi ملك، الملكة reine، غيرنا هنا. ماري الزوج، اللي على فكرة واحدة اسمها ماري بنزود لها او في الآخر، لكن ماري من غير او يعني زوج. فام الزوجة. جاندر لما في واحدة ست يعني مرات جوز بنتها اسمه سون جاندر، برضو واحد راجل جوز بنته اسمه سون جاندر لما بنتكلم على جوز البنت. طيب مرات الابن بقى اسمها ايه؟ برو، لو جاندر لا برو. طيب في ألقاب زمان كانت في فرنسا الدوك والبرنس والحاجات دي كلها. الدوك يعني لو دوك ده لقب من الألقاب. المؤنث بتاعه لا دوشيس. دكتور، دكتورس. خلي بالكم احنا بردك هنلاقي هنا انه في بردك دكتور، في بعض الناس بتستعمل لا فام دكتور او لا دكتورس، عشان لو احنا زودنا زي القاعدة بتاع الدكتور، فاهمين انتوا في كم؟ مش دكتريس، هتبقى دكتورس. لو بوك لا شيفر، شيفر المعزة، البوك هو مذكر بتاعها. لو جار لوا، لوا الوزة، المذكر بتاعها لو جار. لو سيرفيتور، سيرفيتور ده اللي هو بيخدم. بقينا بقى السيرفور احنا خدناه قبل كده كان الويتر، انما سيرفيتور ده بيخدم في البيت. لا سيرفانت اللي هي الشغالة اللي بتخدم. باران، مارن، ده احنا يعني معلش سوري يعني، بس احنا في المسيحيين لما ده عند المسيحيين بس اللي هو God Father والGod Mother. ايه دول بقى عبارة عن ايه؟ لما باجي بالذات مثلا عند فئة من الفئات زي الأروام كده، لو انا جيت قلت انه دوت هيبقى الجاد فاذر بتاع ابني، هو لو انا حصل لي حاجة
مسؤول إنه يصرف عليه طول عمره لغاية ما يتخرج من الكلية، وكل ده دي مسؤولية. لامارين دي اللي هي الشبينة، ده الشبين والشبينة، فمارين الشبينة. بس عند بعض الفئات زي ما قلت لكم بيكونوا مسؤولين مسؤولية كاملة عن الطفل. اوكي. طيب ديو هنا طبعا ما بيكلموش عن ربنا. ديو هنا اللي هي الآلهة اللي كانت مثلا عند الفراعنة أو عند الهكسوس، عند الجريك، كل ده الآلهة. فديو ده مذكر، ديس اللي هي لو آلهة مؤنث زي فينوس دي آلهة الجمال. بير ده معناها ده لقب في فرنسا، اللي واحد عنده مزرعة، عنده أرض فيها مزرعة، فده اسمه بير، يعني ده مديله الملك، مديله اللقب ده. ومراته اسمها بيريس. ايرو فيمينا، ايروين. ايرو اللي هو بطل، يعني بطل عظيم، دخل واحتل على بلاد. ايرو يعني ايروين، يعني زي مثلا جان دارك كده، يعني كانت بطلة. ليافغ ده حيوان بيعيش في الغابة، بيشبه الأرنب، والديل بتاعه تخين قوي، اسمه ليافغ. هاز دي مراته، مرات اليافغ المؤنث بتاعه. بيلييه بروبي، البروبي يعني المعزة، البلييه ده المذكر بتاع المعزة. لسه مكملين برضو في نفس الموضوع. لفيمينين irrégulier. امبيرور اللي هو امبراطور. امبيراتريس الامبراطورة. فيس ابن، في بنت. نوفو اللي هو ابن الأخ أو ابن الأخت اسمه نوفو. بنت الأخ أو بنت الأخت اسمها نياس. نوفو نياس. فرير أخ، سور أخت. أونكل خال، طنط خالة. سير وبيش. السير اللي هو هو حيوان اللي هو بيجر العربية بتاعت بابا نويل. لو بصيتوا على القرون بتاعته هتبقى عاملة زي الشجرة كده. المؤنث بتاعه بيش. فو اللي هو البارة الصغيرة، إن ده المذكر. المؤنث جينيس. دي كانت القاعدة رقم 13. دلوقتي عندنا القاعدة رقم 14. Règle numéro 14. Certains noms désignant principalement des professions n'ont pas de féminin. بعض الأسامي اللي أساسيا هي بتدينا دالة على مهنة معينة ما عندهمش فيمينا. طب هنعمل لهم ايه لو ما عندهمش فيمينا؟ هنفسرهم ازاي؟ On peut alors les faire précéder du mot femme. في الحالة دي هنكتبهم زي ما هما وهنحط قدامهم كلمة femme. مثلا exemple un auteur كاتب. une femme auteur يعني كاتبة، بس مفيش بالفرنسي هنزود لها كلمة femme.
un peintre peintre رسام une femme peintre واحدة رسامة un docteur اللي هو الدكتور une femme docteur هي الست الدكتورة أو زي ما شفنا الناحية التانية في الدكتورس. أوكي طيب ديت كانت رجل نيميرو 14. دلوقتي عندنا رجل نيميرو 15 قاعدة 15. Certains noms désignant des animaux n'existent qu'au masculin ou au féminin. في بعض أسامي الحيوانات مش موجودة منها غير المذكر أو المؤنث. فأنا بضطر أعمل إيه؟ بضطر لو أنا عايزة أقول un serpent mâle، عايزة أقول يعني تعبان مذكر، فمذكر بستعمل كلمة مال، ولو مؤنث بستعمل كلمة femelle. لكن un serpent هتفضل في المذكر والمؤنث نفس الحاجة، يعني بقول un serpent mâle un serpent femelle، يعني خليتها un serpent زي ما هي بس زودت لها femelle. serpent ده تعبان، يبقى تعبان مذكر أو تعبان مؤنث. exemple اللي وراه une hirondelle mâle. hirondelle دي نوع من أنواع الطيور، العصافير بتطير، بس hirondelle أكبر من العصفور العادي، فبنقول une hirondelle سواء قلناها في الماسكولين أو الفيمينين هتفضل une hirondelle. وهحدد بقى mâle أو femelle. احنا كده خلصنا الماسكولين والفيمينين القواعد بتاعته. زي ما انتوا شايفين عندنا 15 قاعدة، احنا لو فهمناهم كويس ومشينا عليهم ان شاء الله هيبقى كله تمام. طيب انا دلوقتي طبعا انا مش شايفة مين قدامي، يعني انا بسجل فيديو لكن انا مانيش عارفة اللي قدامي الطلبة دول ناس، بس انا طبعا بتوقع ان انتوا اغلبكم adult يعني ناس بالغة مش اطفال، لكن ممكن برضك يكون في اطفال بتستفيد، لكن انا هعتبر انه الاغلبية ناس بالغة. فطبعا في الفرنسي في حاجة مهمة جدا اللي هي لا ليكتور، القراءة. فانا باعتباري ان انا هعتبر ان انتوا كلكم بالغين، فانا هعمل لكم مش قراءة عادية لكن conversation، محادثة. يعني ايه محادثة؟ يعني حد بيرد على حد، ممكن برضو في المحادثة يبقى اكتر من نفر، لكن في اللي انا هختارها لكم النهاردة هي محادثة لنفرين. عندنا اسم المحادثة دي او la conversation le rendez-vous. le rendez-vous يعني الموعد، في موعد قدامنا هناخد موعد، فلو rendez-vous. زي ما انتوا شايفين في السلايد اللي قدامنا ده باختصار الرانديفو ده بتاع ايه. احنا قلنا في اول لسون انه جاك مارتينو ده شخص بيلعب في فرقة، تمام، موسيقي. فجاك مارتينو ده في واحدة صحفية بتكلمه عشان تاخد منه ميعاد، عايزة تعمله انترفيو، لقاء يعني. دكا طيب ناخد بالنا برضو قبل ما ابتدي عشان موقفش انه لما بنيجي نقرا رقم تليفون في الرقم تليفون، انا باجي اسأل انا طلبت نمرة وعايزة اتأكد انه رقم صح، فانا بقراه زي ما انتوا شايفين كده ان احنا فاصلينه. اوكي طيب هبتدي. لا جورناليست اللي هي الصحفية،
جاك ده اسم الراجل اللي هي عايزة تاخد منه ميعاد. الو 707 54 15 جاك مارتينو. هي الست الصحفية على التليفون الناحية التانية، وحد رفع سماعه بيكلمها، فهي اولا بتتأكد من الرقم وبعدين من الاسم. فجاك طبعا اللي مستقبل المكالمة بيقول لها وي. فالصحفية مكملة: Bonjour monsieur Martineau, je suis journaliste. Est-ce que vous êtes libre lundi pour une interview ده انجليزي، هي المفروض entrevue بالفرنش، بس في احيانا هما بيستعملوا بعض الكلمات انجلش بيستعملوها في الفرنش، زي مثلا لو ويكند اللي هي لا فين دو لا سيمين، لكن هي كلمة انجلش هما برضو بيستعملوها. زي انترفيو دي مفروض انجلش مش فرنش، هي المفروض تكون بفرنش entrevue. دكا هي بتقوله بقى يعني اللي احنا قلناه دلوقتي، بتقوله بونجور انا صحفية. اسكو vous êtes libre، هل انت فاضي؟ libre فاضي lundi يوم الاثنين pour une interview عشان اعمل لك interview. جاك بيرد عليها non lundi je ne suis pas libre، انا يوم الاثنين مش فاضي، je travaille عندي شغل. قال لها انا مش فاضي يوم الاثنين عندي شغل. فطبعا الصحفية عايزة ميعاد، فبتقوله ايه ماردي، طب ويوم التلات؟ فجاك رد عليها قال لها oui mardi je vais à l'opéra à 5h30، يوم التلات انا هروح الاوبرا الساعة 5:30. mais ولكن je suis libre انا فاضي de 3h à 5h، من الساعة 3 للساعة 5. vous pouvez venir à 3h، تقدري تيجي الساعة 3. فالصحفية قالت له d'accord rendez-vous à 3h. d'accord يعني اتفاق، يعني ماشي ديل، يبقى ميعادنا الساعة 3. je m'appelle Vivienne Barillon، أنا اسمي فيفيان باريون. فهو عشان بالتليفون فما سمعش باريون دي كويس، فبيقولها ماريون، قالت له نو باريون، لا أنا مش اسمي ماريون باريون. طب هو خايف يكون عارف سمع الاسم غلط، فقال لها vous pouvez épeler s'il vous plaît، طب هل ممكن تستهجيها لو سمحتي؟ épeler يعني تستهجي الكلمة، يعني تقوليها حرف حرف. فالجورناليست بتقول له B A R I L L O N. دكار باريون، خلاص اتفقنا يا باريون. احيانا بيندوا الناس باسم العيلة على طول. فالجورناليست اللي هي الصحفية بترد عليه بتقول له au revoir monsieur Martineau et merci beaucoup. au revoir يعني إلى اللقاء يا monsieur Martineau وشكرا جزيلا. جاك بيقول لها au revoir mademoiselle، باي باي يا أنسة. Alors, nous avons terminé notre leçon d'aujourd'hui. احنا خلصنا الدرس بتاع النهارده. J'espère que vous ayez profité de cette leçon. إنكم استفدتوا من الدرس ده. Et aussi, j'aimerais vous dire que à présent, c'est fini. Vous n'êtes plus des débutants. إن انتوا حاليا خلاص ما بقيتوش مبتدئين. On a pris toutes les bases. أخذنا كل القواعد الأساسية. Maintenant, nous pouvons dire que nous sommes élémentaires. إحنا دلوقتي
ابتدينا يعني في الابتدائي إليمنتير اللي هو زي ما يوازي الابتدائي. طبعا الابتدائي ده في المدارس 6 سنين، فانتوا دلوقتي ما يوازي انه احنا خلاص تقدمنا يعني عن المبتدئين. فانا هحط لكم في بس الباج عشان ما غيرش الكفر عشان يبقى واخد نفس الطابع. هكتب لكم ديبيوتون شرطة إليمنتير. اوكي، فكده احنا ممكن نعتبر نفسنا انه ال15 حصة اللي فاتوا دولت كانوا ديبيوتون. دلوقتي هنخش اقوى شوية. اوكي طيب، merci d'avoir assisté à mon cours et s'il vous plaît, prière de vous abonner à ma chaîne. شكرا انكم يعني حضرتوا الحصة بتاعتي للآخر، ويا ريت من فضلكم انكم تشتركوا في القناة بتاعتي. مين ميرسي et bonne journée. شكرا جزيلا ونهار سعيد. au revoir.